صاوعيت حجز ممهر علنا مروز بمياه ممهرنتن كوم أول عب تلفزيون تقرأي بالعل توفينت النقل جلس أنها خينو كلمة 4 عامات بحمام مخنيات كابز صرحوا له زنبرة تلفزيون تقرأي زلقاء خينو بتحز زجات أمون يا أمر حمام هدما هوت بتخكل كمرح سلزيك عليه عب حماء قناتات ودي أي ركب سلزي كابتز اللو هوت أوصينا عب نور هوتون مملاس من قصاصات تجمير ملو بزم سرت نعلى السلاسل لكاتيت كلا تشحن 10 عام تمرت عب كتمام قلة دعرو غني فسها كدامي داود ملس ويدما غني دهلك اغرماي حاجز متاخخوي مدرخ سلازدالنا ابت علت ساعات 10 ترخيكم ابتي سناي تغبار بمستاف هيوت حاونا ناب نور اب مملاس اجامكم نختفصمو صاوعيتنا نقرب باكل كتركبون زي تخولو دما بحساب قصري بنك نقد اثيوبيا 1,67 41 85 457 اتو بمغبار حالفنتكم نختواصو صاوعيتنا نقرب نزبل حبريتا بسلك قصري بادو 9 10 4 10 6 10 8 4 2 ويدما بادو 9 10 4 7 7 7 1 8 2 دويلكا محتاتي قال متحابرت كوميتي